السلام عليكم. دونك دائما في اطار ديال البريباراسيون الناسيونال ديال البكالوريا. دونك حنا دابا كملنا البكالوريا 2019، درنا بكالوريا 2018. دابا كنحاول نقترح عليكم واحد دو زيكزيرسيس، واحد في لي زانتيغرال وواحد في لي سويت نيميريك. اللي غادي نديرو غنبداو نهضروا شويه على في هاد ليكزيرسيس هذا. بيان سور انا لا سوليسيون ديال هادو غتشوفوهم في البروشين فيديو ان شاء الله. مي دابا في هاد لي دو زيكزيرسيس غنبدا نهضر لكم على لي زاستيوس. شوفوا لي زاستيوس، كيلكو زاستيوس هنايا كي سوا في لي زانتيغرال، فيها شي حوايج ديال الغابيل ديال لو كور اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك نقرا لكم هذا لي نونسي ديال هاد لي دو زيكزيرسيس. Alors exercice 1, soit i égale à l'intégrale de 0 à pi sur 2 x cosinus carré x dx et j égale à l'intégrale de 0 à pi sur 2 x sinus carré x dx. Première question, calculer i plus j. Deuxièmement, calculer i moins j. Troisièmement, en déduire i, j. I, j. Exercice 2, soit un n supérieur ou égal à 1, une suite numérique définie par u1 égale à 2 et quelle que soit n appartient à une étoile. Un plus 1 est égal à 1 tiers un plus 2. Premièrement, calculer u2 et u3. Deuxièmement, montrer que quel que soit n appartient à une étoile, un inférieur strictement à 3. Troisièmement, étudier la monotonie de la suite un n supérieur ou égal à 1 et en déduire que, quel que soit n appartient à une étoile, un supérieur ou égal à 2. Quatrièmement, on considère la suite Vn, n supérieur ou égal à 1, définie par, quel que soit n appartient à une étoile, Vn égale à un moins 3. Petit a, montrer que Vn, n supérieur ou égal à 1, est géométrique, puis calculer Vn en fonction de n. Alors, nous donc déterminer, petit b, déterminer un en fonction de n, puis calculer la limite de un lorsque n tend vers plus l'infini. Cinquièmement, on pose Sn est égal à u1 plus u2 plus un, quel que soit n appartient à une étoile. Déterminer Sn en fonction de n, puis calculer limite de Sn lorsque n tend vers plus l'infini. Alors, هنا دابا قبل ما نهضروا على ليكزارسيس ديال لي زانتيغرال نهضروا على هاد ليكزارسيس هذا ديال لي سويت. هما نورمالمون في الناسيونال باش نهضروا شويه في هادشي ديال لي زاستيوس. في الناسيونال جينيرالمون كيتحطوا بحال هاد لي تيب هذا، ولا كيتحط اون بارتي كيكون اون بارتي من البروبليم ديال ليتود. بمعنى كيعطيك مثلا لي بارتي ديال ليتود ديال لا فونكسيون، وفي لا ديرنيير بارتي كيعطيك لا بارتي ديال لي سويت. هاد لي سويت جينيرالمون كيكونوا هما لي سويت ريكورونت، هما اللي كنا شفنا في لي دو ناسيونو ديال 2019 و 2018. بالنسبه لهذا تا هو كيتحط ابار، كيمكن يتحط مثلا ان اكزرسيس بوحدو. دونك جينيرالمون كتكون كيعطيك لا سويت يو ان. دابا انا عطاك لا سويت يو ان، ها هي الي ديفيني كوم سا. كيعطيك كالكولي يو 2 اي 3 هنا الى اخره. كيعطيك هنا مونطري باغ ريكورونس في الاول، كيعطيك واحد لينيغاليتي هنا ادي مونطري بالنسبه ليو ان. هنا كيدخل لك شويه لا مونوتوني، يعني مثلا لا مونوتوني ديال لا سويت يو ان، يا اما كيقول لك مونطري كي لي كرواسونت او لا مونطري كي لي ديكرواسونت الى اخره. هنا اي اون ديدوير كو كيلكو سوا ان بارتي ان ايطوال. هنا غنهضروا في هاد لاستيوس هذا سي ان استيوس اللي غندوي فيه حتى هو، غندوي لكم عليه دابا. هنا في ليطاب الثانيه باش كنبداو ندخلوا لا ليميت، يعني لوبجيكتيف ديال هاد لا بارتي هادي شنو هي؟ سي هو في الاخر كنحاولوا نلقاو لا ليميت ديال يو ان. دونك هنا دخل لك عطاك واحد لا سويت في ان، وجينيرالمون هاد في ان هادي يا اما كيقول لك مثلا دون مونطري كي لي جيومتريك او لا مونطري كي لي اريثميتيك. من بعد كيقول لك كالكولي ليكسبرسيون ديالها اون فونكسيون دو ان. فوالا بحال دابا عندي هنا في ان هي هادي. بون هنا داك مونطري كو في ان اي جيومتريك بي كالكولي في ان اون فونكسيون دو ان. هنا في هاد الحاله كان ابليكي الكور ديالي، كنعرف ان مثلا عندي لا سويت جيومتريك. شنو هو لو تيرم جينيرال دون سويت جيومتريك؟ يعني هنا هو مثلا عندي يو ان
géométrique, bon, une suite géométrique de raisons, par exemple, de raison Q et de premier terme U0, qu'on a Vn, quel que soit la partie n. Un exemple, quand on a maintenant le premier terme U0, donc on va dire Vn est égal à U0, Q à la puissance n. هنا هادشي خاصني ندخلو دماغي، خاصني نكون حافظو. دونك هنا كندوز ليكسبرسيون ديال في ان اون فونكسيون دو ان، من بعد كيقول لك ديتيرميني يو ان اون فونكسيون دو ان، يقدر هادي ما يقولهاش، يقدر ديريكتومون يقول لك كالكولي ليميت ديال يو ان. انت في هاد الحاله هادي كتوتيليزي هاد لا غولاسيون، عندك في ان اون فونكسيون دو ان تو لا ديجا كالكولي بهاد لا كيستيون بريسيدون، كتكالكولي ثاني يو ان اون فونكسيون دو ان هي هادي، وكتكالكولي لا ليميت. Donc généralement هما هادو. دونك عندي لا بروميير بارتي كتعلق ب يو ان، يعني كيقول لك واش مثلا هادي يو ان مثلا انفيريور ا 2 ولا انفيريور مثلا ولا سوبيريور، يعني يا اما كتكون مينوري ولا ماجوري. في لا كيستيون سويفونت كيهضر لك على لا مونوتوني ديالها، غالبا كيقول لك كالكولي مثلا يو ان بلس 1 موا يو ان، كيقول لك مثلا واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. من بعد في لا دوزيام بارتي كيدخل لك لا سويت في ان، كيعطيك في ان ايت ايغال شي اي ان شي حاجه موا هادي هنا، كيقول لك مونطري كو لا سويت الي اريثميتيك او لا مونطري كو لا سويت الي جيوميتريك، وكيقول لك اون ديدوير ليكسبرسيون ديال في ان اون فونكسيون دو ان، اولا ديريكتومون كيقول لك عطيني ليكسبرسيون ديال يو ان اون فونكسيون دو ان. انت ديك الساعه كتعرف الكور، دونك كدير في ان اون فونكسيون دو ان، وعندك هذيك في ان en fonction de UN, on a déjà عطيها لك، كتجبد UN en fonction de VN et tu remplaces VN par l'expression اللي en fonction de N. من بعد كتكالكولي لا ليميت ديال UN، هذه سي لا دوزيام بارتي. لا ديرنيير بارتي اللي كتكون شويه بلو كومبليكي هي فاش كيعطيك لا سوم. دونك يا اما كيعطيك لا سوم اس ان ديال لا سويت في ان، بون هنا كتابليكي لو كور، كنعرفو بالنسبه لا سوم مثلا عندي انا une suite عندي par exemple une suite géométrique UN، ندير هنا مثلا عندي هنا une suite géométrique UN de premier terme، مثلا نقولوا de premier terme عندي U0 et de raison Q، بغيت انا la somme des n premier terme، يعني n ديال لي termes. دونك اش كنديرو؟ دونك هي كنقولوا U0 كنكتب هنا 1 moins Q à la puissance n sur 1 moins Q. Bien sûr, le 4 Q différent de 1. Là, on a le cours. Là, n, c'est le nombre de termes. Il faut faire très attention à ça. Donc, généralement, on a la question de l'exercice. On a Sn ديال Vn. Donc, on a Sn ديال la suite Un. غادي نقول لكم ثاني l'astuce اللي غادي ديروا comme indication اللي غادي ديروا باش يمكن لكم تخرجوا هاد ليكزارسيس، حيت كيف قلنا لا سوليسيون ديال هاد الشيء غنشوفوه في بروشين فيديو ان شاء الله. دونك انا دابا غنعطيكم غير لي زانديكاسيون ديال هاد الشيء. Alors نشوفوا لا بروميير كيسيون. لا بروميير كيسيون calculer U2 et U3. Bien sûr, pour calculer U2 et U3, donc j'utilise la relation. شنو عندي هنا؟ عندي U1 égale à 2. Donc, on dit U2, je n'ai 1 tiers U1 plus 2. Je calcule U2. Je calcule U3. Même que j'ai calculé U3, je vais calculer U2. Donc, on dit U3 est 1 tiers U2 plus 2. Je le calcule. Donc, la question est là. خاصكم نقيطة ديالو خاصكم تفلتوها، لأن هذه مخاصكمش تغلطو فيها. دونك خاصكم تركزو فيها مزيان. السؤال الثاني، montrer que quelle que soit une partie à une étoile, UN inférieure strictement à 3. Généralement, vous utilisez le raisonnement par récurrence. Donc là, il faut faire très attention à l'ensemble. Des fois, quelle que soit une partie à une étoile, une étoile qui me U0. Il faut faire attention. Donc, quelle que soit une partie à une étoile, donc je commence par U1. عندي U1 شنو هي؟ عندي 2. Donc, نقولوا pour les démarches اللي خاصنا نديرو، كنقولوا pour n، غنجي هنا كنقول مثلا pour n égale à 1, on a U1 égale à 2 inférieur strictement à 3. صافي ما نكثرش نهضر بزاف. دونك عندي هادي، عندي U1 égale à 2 inférieur strictement à 3. دونك جي هاد لا بروبريتي. من بعد كنجي ثاني لهنا كنكتب
soit, خصكم تعقلوا على هاد لا ديمونش اللي كنقول لكم, soit elle appartient à une étoile, parce qu'elle a une étoile telle que UN inférieur strictement à 3. وكنجي كنكتب هنا montrant que UN plus 1 حتى هي inférieur strictement à 3. هنا كنutiliser نقدر utiliser directement. Je calcule la différence UN plus 1 moins 3, je calcule. Quand on remplace UN plus 1 par l'expression moins 3, ou quand on utiliser l'hypothèse de récurrence. Maintenant, étudier la monotonie de la suite UN. Et en déduire que quelle que soit la partie N étoile, UN supérieur ou égal à 2. Donc, généralement, la monotonie, il y a une croissante ou la décroissante. Mais واحد المسألة اللي خصنا نتفاهموا فيها شنو هي الحاجة اللي كنهضروا عليها. دونك كاين واحد دو ريغل اللي خاصكم بيان سور هنا نتوما بيان سور غادي ديمونطري. انا ها كنقول لكم لا ريغل ولكن خاصكم ديمونطريو على لان ماشي ايزيال. دونك اللي خاصكم تروماركيو كاينين دو شوز. كاين واحد المسألة كتقول لنا تو سويت décroissante, tout de suite décroissante, et majorée par son premier terme. غنوريكم هادي منين جات. هاد لا رومارك هادي سي تري امبورطون هنا بور لي زينيغاليتي. كاين اللي ما طاحش ليه في بالو ما عمره يخرج هادي، ما عمره تخرج لك الا ما utiliزيتيش هاد لا رومارك هادي. وكاينه ثاني tout de suite croissante et minorée par son premier terme. دابا لا ديمونستراسيون ديال هادو نورمالمون خاصنا نكونوا عارفين واحد المساله اللي هي ملي كتقول لك هنا يو ان كيقول لك هنا يو ان سوبيريور على بي ديكرواسونت. خاصني نكون عارف هاد لا بروبريتي. ها هي كيلكو سوا نقولوا كيلكو سوا نديرو هنا كيلكو سوا ام سوبيريور على بي كيلكو سوا ان سوبيريور على بي si m supérieur à n, alors m mais qu'est-ce qu'on a dit décroissante, l'autre il change, um inférieur à un. Ou là bien sûr la définition اللي كنعرفو هي quel que soit n supérieur à p عندي UN plus 1 inférieur ou égal à UN. هذه اللي كنوتيليزيو سوغون، ولكن هذه غنستعملوها باش يمكن لينا نديمونطري هذه. دونك اشنو عندي هنا؟ دونك عندي هاد لا بروبريتي اللي خصها نكون عارفها. هذه بيان سور قلنا غير خاصني نديرها في دماغي، ولكن ما عنديش لو دروا انني نوتيليزيها. اللي خصني نوتيليزي هذه ياك. دونك غادي نقولوا مثلا انا خدام في واحد ليكزارسيس ولا هذه من هنا غتعطيني هذه. دونك اش غادي نقولوا؟ الا عندي انا مثلا يو ان سوبيريور على بي الي ديكرواسونت ياك. دونك اش غادي نقول بور مونطري هاد لا بروبريتي هادي كيسكو جو في فير. شنو غنقولوا سوا ان هنا سوا ان سوبيريور على بي ياك بيسكو يو ان غنقولوا يو ان décroissante, alors هنا puisque n supérieur égal à p donc à tout dit un l'ordre il change donc un inférieur égal à up. صافقين معايا؟ donc كاع les termes généraux un كلهم inférieur à up اللي هي constante. Donc ce qui fait que la suite elle est majorée par son premier terme. D'abord le premier terme. Donc ملي كتكون décroissante
كتكون ماجوري با سون بروميي تيرم. دابا غادي نشوف واحد المسألة هنا، نشوفو تاني. إلا عندي لا سويت كرواسونت غادي نشوفو نديمونطريو كيل اي مينوري با سون بروميي تيرم. هنا فاسيلمون. دونك اش غادي نقولو هنايا؟ غادي نجيو غنقولو سوا فوالا قلنا هنايا يو ان نديرو بعدا لا بروبريتي يو ان كرواسونت ياك si seulement si quel que soit m supérieur à p quel que soit n supérieur à p ياك si m supérieur à p alors هنا l'ordre ne change pas. Si m supérieur ou égal à n, alors um supérieur ou égal à un. L'ordre ne change pas. وهنا غنديرو l'équivalence اللي هي ديال لا ديفينيسيون ديالها quel que soit n supérieur à p كنعرفو هادي دونك un plus 1 كتكون supérieur ou égal à un. هاد l'équivalence راه سي تري فاسيل باش نديمونطريوها. دونك باش ما نضيعوش فيها الوقت لأن ليسونسيال أنني غنوريكم منين جات هادي من هنا اون سو بازون سور هادي. دونك اش غادي نقولو؟ غنقولو سوا ان سوبيريور ا بي ياك غنقولو هنا يو ان كيفاش دايره كرواسونت ياك الوغ هنا لوردو نو شونج با. دونك عندي هنا يو ان وعندي يو بي puisqu'il est croissant donc غادي يبقى هذا il se conserve. donc un supérieur à up. اذا هنا on vient de voir que كاع دوك لي ان كلهم لي supérieur à la p كلهم عندنا un كلهم supérieur à up, ce qui fait que la suite un elle est minorée par up. donc toute suite croissante est minorée par son premier terme. Alors, بحال دابا هاد لو كان اللي عندنا هنا دابا قال لك هنا étudier la monotonie de la suite UN et on déduire que quelle que soit la partie n étoile UN supérieur vers 2. هنا كيف كنقولوا بالدارجه خصني نعيق هنا خاصني نعيق. علاش؟ حيت عندي انا عندي هنا 2 شنو هي 2 هي هذه شتا. دونك هنا جو دوا ماتوندر ان هذيك لا سويت UN خصها تكون كرواسونت. لان اش غادي نقول؟ حيت كنقولوا دابا انت غادي تكون عارفها ولكن تو نو با دروا انك تيوتيليزيها. هذه خاصك تيوتيليزي لا بروبريتي اللي هضرنا عليها. دونك غنقولوا دابا انت لقيتيها كرواسونت دونك il est minoré par son premier terme donc supérieur ou égal à 2. مي انت ما خصكش تقولها خاصك دير لا ديمارش اللي غدير هي هذه. دونك سيبوز انك مثلا انت لقيتي بون هنا لقيتي لا سويت il est croissant ياك. دونك غادي نقولوا سوا ان هذه لا ديمارش اللي غدير سوا ان ابارتي لا ان ايطوال ياك غتقول اون بي ان لقيتي انت لقيتيها n supérieur ou égal à 1 croissante ياك croissante et هاد n قلنا ابارتي ان ايطوال دونك n supérieur ou égal à 1. دونك هنا غدير غتوتيليزي لا بروبريتي اللي كتبت هنا لتحت. دونك هي un supérieur ou égal à un. حيت l'ordre ne change pas حيت il est croissante implique que un supérieur ou égal à 1 شنو هي 2. غنقول هنا car un égal à 2. donc هنا tu as démontré هذه شتي. donc tu as démontré هذه en utilisant هذه المسألة اللي درت لكم عليها. وكنا دوينا على لا سويت في ان دوينا على في ان اون فونكسيون دو ان ومن بعد كتلقى يو ان اون فونكسيون دو ان هي فاش كتحسب لا ليميت ديال يو ان لوغسك ان طونفير بلس لافين. هادشي دابا دوينا عليه. دابا بقات لينا ليطاب الاخرانيه هي ملي كيعطيك واحد ليكسبرسيون. نقول مثلا عندك هنا اس ان هي يو ان بلس يو 2 بلس حتى يو ان. هنا شنو كدير؟ هنا خاصها طيح في بالك انك تحسب لا سوم دي ان بروميير تيرم ديال في ديال لا سويت في ان. دونك هنا اول حاجه اللي غادي دير غتعتمد على هاد لا غولاسيون هادي. غتعتمد على هاد لا غولاسيون هادي غتعتمد عليها. شنو غنديرو؟ دونك باش كنبداو حنا كنبداو ان ايطوال كنبداو بواحد. دونك غتجي غدير هنا في ان ها هي
هي U1 موان 3. كتجي تاني كدير هنا في V2 هي U2 موان 3. كتبقى غادي حتى ل V1 هي UN موان 3. هنا كدير بلوس هنا بلوس بحال كدير لا سوم ضع ونجيز إلا كنتو عقلتو. دونك عندي هنايا كلها شناهي هي V1 بلس V2 بلس حتى ل VN. هاد U1 U2 حتى هنا هي SN موان. هنا خاصني نعرف شحال من 3 كاين هنا، شحال من 3 عندي هنا. دونك باش نعرف شحال من 3 عندي هنا كيخصني نعرف شحال من سطر عندي هنا. دونك شحال من سطر عندي هنا نورمالمون عندي هنا من 1 حتى ل N. دونك عندي N ديال 3 وات. مي دي فوا كتقدر تكون كتبدا لك هنا ب U0 ولا ب U2 الى اخره. دونك هنا بور تروفي لو نومبر دو تيرم دائما اشنو كندير كناخذ لانديس ديال لو ديرنيي تيرم كنقص منه لو بروميي وكنزيد واحد. مثلا عندي هنا مثلا U2 U3 U4 U5. شحال من تيرم عندي هنا نورمالمون عندي هنا 1 2 3 4 عندي هنا 4 تيرم. مي انا بغيت نعرف هادو بلا ما نحسب هادو. واش غندير؟ دونك كنشد 5 موان 2 كندير 5 موان 2 وكنزيد واحد. ديما كتزيد واحد كتاخذ لو ديرنيي تيرم يعني لانديس هذا هو لانديس دو ديرنيي تيرم كتنقص منه لانديس دو بروميير تيرم و تو اجوت 1. دونك غتعطيك هنا 3 بلس 1 دونك هي 4. هنا باش كنعرفوا لو نومبر دو تيرم. دونك هنا بالنسبه لي هنا عندي هنا شحال عندي من تيرم. دونك عندي هنا عندي شحال عندي ان ديال لي تيرم. دونك شحال عندي من 3 ان ديال 3 هو دونك هنا 3 ان. هنا بيان سور هنا tu vas utiliser القاعده ديالك ديال لا سويت جيوميتريك ديال لا سوم دي ان بروميير تيرم بالنسبه لون سويت جيوميتريك اللي هضرنا عليها. دونك بالنسبه لهذه كتبدا لينا بشحال؟ كتبدا لينا لو بروميير تيرم هي 1 في 1. دونك كندير هنا 1 موان كيو على بيسونس ان سور 1 موان كيو. دونك كيو ديفيرون دو 1 هادي شفناها في لو كور. دونك الا بغيتو ترجعوا ليها راه كاين لي فيديو ديال لي سويت نيميريك راه كاينين. الا بغيتو نحطو لكم في لو ليان نحط لكم لو ليان ديال لي سويت باش تشوفوها بور فو ريفيري لهادشي اللي هضرت لكم عليه. فو رومبلاسي في 1 ديجا انت عندك في 1. دونك في 1 هنا غتكالكوليها وكالكولي من هذه في 1 تيكالا U1 موان 3. وعندك لا ريزون راه ديجا انت لقيتيها الوقت اللي هضرتي على الوقت اللي مونطريتي ان في 1 اللي جيوميتريك. دونك عندك لا ريزون اي تو كالكول هاد لا سوم هادي. دونك اون فوا تو كالكول هادي دونك اس ان اي تيكالا هادي بلوس هادي صافي وتحسب لا ليميت ديالها. دونك هادي هي لانديكاسيون اللي عندنا في هاد ليكزارسيس. هادو هما لي زانديكاسيون اللي كاين في هاد ليكزارسيس. دابا غنشوفو ندوزو ليكزارسيس الاول ديال لي زانتيغرال. maintenant نشوفو هاد ليكزارسيس 1. عندي هنا اي هو l'intégral de 0 à pi sur 2 x cos carré x dx et j l'intégral de 0 à pi sur 2 x sin carré x dx. Premièrement, calculer u plus j. Deuxièmement, calculer u moins j. Troisièmement, en déduire i j. بالنسبة لهاد la première question i plus j. Donc هنا j'utilise la somme les propriétés اللي كنديرو. يعني عندك مثلا l'intégral de a à b هادي شفتوها ديال نقولو f dx dx plus l'intégrale de a à b g dx dx. J'utilise la somme. Donc on va t'entraîner f dx plus g dx et vous faites les calculs. هنا bien sûr هنا راه غتلقاو ديك لا relation trigonométrique اللي هي كوس كاري اكس. هنا نتوما عارفين هادي راه من 9. دونك عارفين هادي. دونك هنا vous utilisez هاد لا غولاسيون هادي اي غتحسبوا ديريكتومون اي بلس جي. بالنسبه لاي موان جي راه عندي اي موان جي شنو هي؟ دونك هنا غدير اي موان جي غدير نفس هادي غير تو سامبلومون عندك هنا لو موان ياك. دونك هنا غتولي صافي اتر ان موان ايسي ياك. ولكن هنا غتولي عندك هاد لا غولاسيون هادي كوس كاري اكس موان سين كاري اكس. دونك هنا خاصكم تكونوا عارفين هاد لي غولاسيون اللي كاينين لي غولاسيون تريغونوميتريك خاصكم ترجعوا ليها. دونك ما خاصكمش تغفلوا عليها. حتى هي
بوتيتر تقدر تحط لكم في شي حاجه في دي زيكزارسيس دونك خصكم تردوا لها البال. عندي انا مثلا لا غولاسيون اللي عندي هنا شنو هي؟ عندي هذه كوسينوس دو 2 اكس شنو هي؟ درتوها في البروميير اني بكالوريا. دونك هي 2 كوس كاري اكس موان زان. هادي الا بغيت غير كوس كاري نبينو، بغيتهم بجوج كندير ايكال كوس كاري اكس موان سين كاري اكس اللي هي اللي عندي هنا. بغيت انا سينوس كاري اكس دونك هي 1 موان 2 سينوس كاري اكس. هنا ثاني سولو كاينه لا غولاسيون اخرى، هنا حتى هي بوتيتر انكم تحتاجوا لها حتى هي ولكن ماشي في هاد ليكزارسيس. دونك هي 2 سين اكس كوس اكس. دونك لي غولاسيون تريغونوميتريك نعرض لكم خصكم ترجعوا ليهم حتى هما. هادوك الاولين كوسينوس دو اكس بلس يكراك كوسينوس. دابا انا عندي انا مثلا كوس اكس بلس يكراك هي كوس اكس كوس يكراك موان سين اكس سين يكراك. تحفظ غير هادي وتحفظ الاخرى. دونك عندك جوج، عندك مثلا سين اكس بلس يكراك هي سين اكس كوس يكراك بلس سين يكراك كوس اكس. تحفظ هادو بجوج، غير هادو بجوج. هادو شنو غتجبد منو؟ دابا انا مثلا عندي هادو بغيت نجبد منها كوسينوس دو 2 اكس. هاهي اكس ايكال هادي شحال تعطيك كوسينوس دو 2 اكس. هاهي ايكغيك ايكال اكس. دونك عندك كوس اكس كوس اكس. دونك كوس كاري اكس ها هي، وعندك تالي هنا سين اكس سين اكس. دونك هي سين كاري اكس هي هادي. بغيتي هادي دونك هذا فو لو رومبلاسي بار لا غولاسيون كوس كاري اكس بلس سين كاري اكس ايكال دونك هادشي معروف. هنا تاني كذلك هادي من هادي بغيت انا هادي دونك اكس ايكال ايكغيك عندي سينوس دو 2 اكس. دونك ايكغيك ايكال اكس ها هي سين اكس كوس اكس سين اكس كوس اكس. دونك غتولي 2 سين اكس كوس اكس. دونك هادشي خاصكم تثبتوه مزيان الله يرضي عليكم باش ما تلقاوش شي صعوبات في هادشي. هنا حيت بوتيتر يقدر يعطيكم ان اكزرسيس، مثلا عليه 3 نقاط ولا 2 بوا، ولا مثلا هادي يعطيك عليه 3 النقاط. يعطيك ان اكزرسيس بحال هكا في لي زانتيغرال. يعطيك هنا كالكولي اي بلس جي، هنا يعطيك كالكولي اي موان جي، يقول لك ثاني هنا اون ديدوير اي جي. دونك هنا بوتيتر تقدر يطلع لكم بحال هاد الشكل. دونك يلفو فيغ تري اتونسيون لهادشي. دونك غير بوغ فينيغ بغيت نعطيكم واحد لاستيوس مهم. كاين لا بلوبار ديال الدراري ربما هادوك لي غولاسيون اللي عندكم بحال مثلا على سبيل المثال كاين دوك لي ليميت اللي كاين في الدرس ديال لي فونكسيون لوغاريتميك اولا لي ليميت اللي كاين في ليكسبونونسيال كيجيكم صعيب يعني دو طون زون طون كيتنساو لكم. دابا انا عندي واحد الفكره الا كنتو بغيتي ديروها وكما كان الحال حيت باقي الحال هنا لو موا د جويي دونك راه باقي الحال. دونك سي فولي انكم تقدروا ديروها ما غتستغرقش لكم الوقت وتقدروا في نيمبورط كيل مومون انكم تستعملوها. نتوما مثلا بحال دابا مثلا في رمضان الانسان في الفطور يقدر يستعملها. دونك عمليه سهله بلو براتيك انك تشدهم تحفظهم بطريقه سهله ما تعقد راسك لا والو. دونك لي ليميت اللي عندي انا مثلا عندي لي ليميت اللي كاينين ونقولوا عندي بالنسبه للوغاريتم عندي ليميت ديال ln x x طون فيغ 0 بلس قلنا سي موان لانفيني. الليميت عندي ديال ln x x طون فيغ بلس لانفيني سي بلس لانفيني. وعندي الليميت ديال ln x على x x طون فيغ بلس لانفيني هذه كتعطيني 0. وعندي الليميت ديال x ln x x طون فيغ 0 كتعطيني 0. وعندي تاني الليميت هنا الليميت ديال ln x على x موان 1 x طون فيغ 1 كتعطيني هنا 1. دونك هادو بالنسبه للان. ياك نجي تاني هنا غنقولو الليميت ديال ليكسبونونسيال x x طون فيغ موان لانفيني دونك كتعطيني 0. الليميت ديال ليكسبونونسيال x x طون فيغ بلس لانفيني كتعطيك سي بلس لانفيني. وعندك هنا الليميت ديال اكسبونونسيال x على x x طون فيغ بلس لانفيني دونك كتعطيك هنا سي بلس لانفيني. الليميت ديال x اكسبونونسيال x
x tend vers moins l'infini donc c'est 0 وعندك الليميت ديال اكسبونسيال x moins 1 sur x x tend vers 0 est égal à 1. بون الفكره اللي بغيت نقول لكم شنو هي هي انكم غادي تحاولوا ديروا دي كارت بحال الكارطه اللي كنديروا دونك الكارطه غادي تاخذوا كارطه مثلا تكون قد دوكا لاطاي ديالها قد دوك لاطاي ديالها غديروا في جهه غادي تكتبوا مثلا هذه لا كارت هي هذه غتجي غتكتب في جهه غدير ليميت مثلا ديال ln x x tend vers plus l'infini والجهه الاخرى في نفسها غتقلبها دابا عندي هي هذه لا كارت غتقلبها غتكتب لا ريبونس ديالها بيان سور غتسطر واحد الخط هنا لتحت باش ما يبانش داكشي ندير دونك باش يبان داكشي بيان بريزونطي هنا غتكتب الريزولطا غادي هنا مثلا بلس l'infini وغتسطر عليه هنا فو كونستيتوي دي كارت كل عندكم كارطات بزاف ورقات بزاف ياك كتريح انت دابا مريح مع راسك نقولوا مثلا كتفطر ولا مثلا كتشرب مثلا نقولوا واحد جبانيه ديال الحريره مثلا باقا سخونه كتحطها حداك كتشد دوك الكارطات وكتبقى دوز بين ما بردات هذيك الجبانيه ديال الحريره غتبقى دوزو بالكارطات عندي هذه عرفت ليها كنمشي نبدا نشوف عرفت ليها راه كندوزها ما عرفتش ليها كنعاود ندوزها لهاد الجيل حتى كيتعزلوا لي دوك اللي ما حافظش هذوك اللي ما حفظتهمش كنعاود نشوفهم ثاني كنعاود ندمص كيف كنقولوا حنا بالدارجه كندمصوا ديك الكارطه كندمصها ثاني ونعاود طاك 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 حتى كنحفظهم من هنا لشهر 7 راه الخير والخمير هاد المساله ديال لي كارط تقدروا ديروها في هاد الشيء تقدروا ديروها مثلا في لي بريميتيف فيزوال نقولوا مثلا بريميتيف ديال جو سي با مثلا نقولوا عندي مثلا لا بريميتيف ديال لا فونكسيون نقولوا ديال هاد لا فونكسيون هادي مثلا عندي لا بريميتيف ديال هادي دونك هي هادي حيت ملي كديري بهادي كتلقى هادي اولا لا بريميتيف نقولوا مثلا عندي هنا او بريم دو اكس سور 2 راسين او دو اكس دونك هنايا لا بريميتيف ديالها هي هادي راسين ديال هادي دونك هنا كارطه هادي بحال هاد لاكارت غتكتب فيها هادي وفي لو فيرسو ديالها دير هادي وتبقى غادي انسي دو سويت كون متاكد ان من شهر 7 دير هاد العمليه هادي وما غتستغرق لك لا وقت لا حتى شي حاجه وما غتبرز لك من حتى شي حاجه دونك غتحطهم بحال دي ريغل عندك في كارطه دي كارت ولا تقدر دير مثلا كل كور ديرو في واحد النوت تشد كارطه ديك الورقه كرتونه عاديه ديال الشميز كارطوني ولا هذا وتقطع داكشي بالمقص دير كارطه صغيره وتكتب فيها داكشي وتبقى غادي من هنا لشهر 7 راه الخير والخمير راه زعما ان شاء الله يكون هذا الخير كوم سا غادي تربح الوقت باش ما تبقاش تبريباريهم ثاني اوفيسيالمون في شي سيونس نقولوا مثلا مات كدير في الساعه نقولوا في النهار كدير واحد ساعتين ولا ساعه ونص ياك هادوك بعدا خارجين على الوقت هادوك زعما خارجين يعني ربحتيهم دونك الفو فيغ هادشي وحاولوا تنظموا الوقت ديالكم وحاولوا تشوفوا هذاك الشيء اللي شفنا هذوك الناسيونال 2019 والناسيونال 2018 وحاولوا تفكروا في هاد لي دو زيكزارسيس تاعهم اللي صيفط لكم دابا في الفيديو فو ريفيري لي فيديو راه غنعطيكم نجواني لكم واحد لو ليان ديال لي سويت نيميريك واحد الفيديو ديال لي سويت نيميريك شوفوه حتى هو ويكون على الخير ان شاء الله ونجاح للجميع ان شاء الله والتوفيق ان شاء الله للجميع الله يعاون